الإنسان عبارة عن مجموعة كبيرة من الخلايا، وكل خلية جواها حاجة اسمها نواة الخلية. نواة الخلية دي جواها حاجة اسمها الجينات. الجينات دي بتشفر كل شيء في جسدك، بتشفر العين، الكبد، الكلى، الجلد، لون الشعر، لون كل شيء مشفر في الجينات داخل نواة الخلية. هناك جينات ربما يصلح أن نسميها جينات الوزارات السيادية، مسؤولة عن مناصب حساسة جدا داخل الجسد البشري. من عجيب خلق الله عز وجل أن هذه الجينات مكررة، فيها تكرارية. فالجين المسؤول عن تصنيع أشياء حساسة في الجسم البشري يوجد بأكثر من نسخة مكررة، وهذا من عجيب الخلق الإلهي. عندما حاولوا أن يصنعوا قمرا صناعيا جعلوا الأجهزة الحساسة في هذا القمر مكررة. فمثلا أجهزة التوجه بالقصور الذاتي دي في منها 5 نسخ داخل كل قمر صناعي، علشان لو حصل مشكلة في إحدى هذه النسخ بقية النسخ تشتغل، ما يحصلش مشكلة. من عجيب الخلق الإلهي إن أي جين حساس مكرر، وهذا الأمر يقضي على أي أثر ضار للطفرات. أي طفرة، أي مشكلة بتحصل في الجسد البشري بيحصل بسرعة أن الجينات المكررة تعلن عن نفسها. فهذا الأمر يؤكد أن هناك حكمة وهناك تدبير. إن ربي لطيف لما يشاء. الله عز وجل لطيف بخلقه، يقدر لهم الخير بحكمته سبحانه. فمسألة الجينات التكرارية مسألة مدهشة في عالم الكائنات الحية. العجيب والمدهش أن هذا الأمر يقضي على مسألة لطالما انتشرت في الغرب في القرن الماضي، وهي قضية التطور، وأن الكائنات حصل فيها تطور مع الوقت. مسألة التكرارية تؤكد أن الطفرات ليس لها أثر، لأنه إذا حصلت مشكلة لطفرة معينة في إحدى الجينات، في أحد الجينات، فإن الجين الآخر يعلن عن نفسه، وهذا يقضي على أي أثر للطفرات. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. في آلاف من مراكز أبحاث الجينات في العالم، مراكز أبحاث تعمل من عشرات السنين. الجين هو جزء من نواة الخلية. في أي كائن حي على وجه الأرض في حاجة اسمها نواة الخلية، داخل النواة دي في حاجة اسمها الجينات. في آلاف من مراكز أبحاث الجينات بتشتغل على هذا المكان. مايكل دانتون ده أستاذ وراثة أسترالي شهير، يقول أن عمل هذه المراكز هو عبارة عن سباكة مبتذلة، سباكة فاشلة، عامل زي السباك الفاشل. منتهى ما يعمل إنه بينقل حاجة من هنا يحطها هنا بس، لا ينتج، لا يصنع، لا يكون، مش بيعمل أي حاجة غير كده. مراكز الأبحاث هذه تقوم بقضية نقل الجينات من كائن حي إلى كائن آخر، ده منتهى عملها. تاخد حتة من هنا تحطها هنا. عشرات السنوات، آلاف من الباحثين لم يقدموا إلا هذا. في سنة 2019، يعني من حوالي تقريبا 2 وشوية، وفي الجمعية الملكية للعلوم بلندن تم عرض جائزة بمقدار 10 مليون دولار. 10 مليون دولار يعني حوالي 160 مليون جنيه لمن يأتي بشفرة وراثية صغيرة، يعني جزء من الجين، شفرة صغيرة يأتي بها تقوم بالتناسخ الذاتي، تتكاثر ذاتيا. 160 مليون جنيه لمن يأتي بشفرة وراثية بسيطة تتناسخ ذاتيا. هل حد قدر يعمل حاجة زي كده؟ هل مراكز الأبحاث التي تملأ الأرض
قدرت تعمل حاجة زي كده؟ احنا عاوزين شفرة من 30-40 حرف تقوم بالتناسخ الذاتي. لم يستطيعوا ولم يفعلوا. داخل خلية الإنسان في 3 مليار حرف، في كل خلية في الإنسان في 3 مليار حرف يقوم بالتناسخ الذاتي. عالم مدهش مبهر من الكائنات الحية يتناسخ ذاتيا كل لحظة. تخيل الآن واحد منكر للخالق سبحانه، منكر لله سبحانه، يزعم أن بيئة الأرض العشوائية البدائية الأولى أنتجت الإنسان والنبات والحيوان، بينما نحن في قمة العلم والمراكز العلمية البحثية المتخصصة ومعنا التكنولوجيا ومعنا الأدوات والمعامل والعقل، ولا نستطيع أن ننتج ولو شفرة من 20-30 حرف. فهذا برهان آكد على الخلق الإلهي وعلى الحكمة والصنع الإلهي، صنع الله الذي أتقن كل شيء. المعلومة بتمشي في هذا الاتجاه داخل كل خلية حية. أول حاجة، في حاجة عندنا اسمها شفرة وراثية. الشفرة دي بتشفر لبروتينات متخصصة، فلما الشفرة دي تتفك تتحول إلى بروتينات. البروتينات دي تتجه إلى أن تكون أعضاء تعمل وظيفة، فالهضم يقوم على بروتينات متخصصة في الهضم. الإنسولين عبارة عن هرمون بيهضم الجلوكوز اللي بناكله. البروتين اللي في العضلة ده بروتين. كل جسمنا عبارة عن بروتينات. فالمعلومة ماشية في هذا الاتجاه، شفرة بتشفر للبروتين، الشفرة دي تتفك تطلع بروتين، البروتين بيؤدي وظيفة. مفيش معلومات راجعة، مفيش استرجاع للمعلومة، هي اتجاه واحد فقط بلا عودة. فهنا السؤال العقلي، السؤال الذي يلح على الإنسان بطبيعته: كيف شفرت المعلومة من البداية؟ كيف تم هذا التشفير؟ كيف تشفر لمعلومة حتى تحول هذه المعلومة إلى وظيفة؟ أنت لو عايز نفسك مثلا في هرمون الإنسولين مش هتعرف تشفره جوه جسمك، ده أنت حتى لو أنت عارف محتاج إيه، ما بالك بكائن لم يظهر بعد ثم ظهر فجأة بكل ما يحتاج إليه من أعضاء ووظائف وتصميم وصنع. فهذا الأمر الملح على العقل البشري يجعله في تساؤل دائما: هل أنا هنا عبثا كما يدعي من ينكر الخالق سبحانه؟ عندما ينظر فقط إلى نفسه: وفي أنفسكم أفلا تبصرون، والله يتوقف. هذا خلق إلهي مدهش. هناك معلومة مشفرة في كل خلية من خلايا جسدي. هذه المعلومة بتصنع لي الكبد والكلى والعين والرأس والطحال، كل شيء مشفر في خلايا الجسد. الإنسان الآن بقمة تقانته لا يستطيع أن ينتج مجموعة أو جملة وراثية واحدة، مش هيعرف يطلع لك جملة وراثية واحدة، في حين أنه من البداية كل شيء مشفر. فالتشفير دليل صنع وخلق إلهي وإبهار وإتقان. فهذا خلق الله سبحانه. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، في حين أن بيئة الأرض فجأة أظهرت الذباب والبكتيريا والإنسان. فهذا خلق الله عز وجل. مفيش علاقة بين حجم المخ وبين الذكاء وبين الوعي وبين الإدراك. حجم المخ حاجة والذكاء والوعي والإدراك حاجة مختلفة تماما. المخ بتاع حوت العنبر حوالي 9 كيلو، يعني قد طفل عنده سنة. مخ الفيل كبير
أكبر من مخ الإنسان تقريبا ب4 مرات. مخ الدولفين أكبر من مخ الإنسان، ومع ذلك الإنسان أذكى من كل هذه الكائنات بصورة طبعا كما تعلمون ما فيش وجه للمقارنة أصلا. وطبعا نحن نقرر أن المخ هذا أعقد آلة مادية في الكون، ما فيش جدال في كده أصلا. المخ هذا أعقد آلة مادية في كل هذا الكون. المليمتر الواحد، المليمتر من القشرة المخية في حوالي مليار مشبك عصبي، مليار مشبك عصبي في 100,000 خلية. لو فردناه كده على شكل أعصاب، ما هو كله أعصاب، لو فردناها هيبقى طولها حوالي 4 كيلومتر. ده كله في كل ملي واحد من المخ البشري. فالمخ جهاز معقد بصورة لا تستوعب أصلا. لكن المدهش إن المخ هذا الكائن العظيم، الخلق الإلهي المبهر على كل ما فيه هذا من صنع إلهي وخلق وإبهار، إلا أنه لا علاقة له لا بالذكاء ولا بالوعي ولا بالإدراك. المخ هو عبارة عن جهاز تنفيذي، جهاز تنفيذي بينفذ اللي مطلوب منه بالظبط، وليس جهازا تشريعيا، لا بيشرع الصح والغلط ولا بيشرع ايه هو القرار اللي المفروض اعمله الآن، وإنما الذي يشرع والذي يضع الأمر ليس المخ، وإنما الإنسان بذاته، بروحه، بعقله، بوعيه. فالمخ جهاز تنفيذي، والإنسان بروحه وعقله ووعيه هو الجهاز التشريعي، هو اللي بيدي القرار. المخ عبارة عن جهاز عصبي كهربي معقد جدا، بيقوم بتنفيذ مهام محددة، أحرك إيدي أنزل إيدي. إنما القرار ده بتاعي أنا، القرار هذا الواعي خاص بي أنا كإنسان. أما المخ فهو فقط ينفذ القرارات، فهو جهاز عصبي كهربي معقد. في حاجة اسمها القصور الذاتي. القصور الذاتي لما أكون سايق عربية ومرة واحدة أفرمل جسمي بيتحرك للأمام، ده بحاجة اسمها القصور الذاتي. طبعا هذه النعمة كثير منا لا يدركها، مش واخد باله منها، نعمة مدهشة. لو القصور الذاتي، لو هذا القصور أقل من القدر الذي هو عليه الآن، لاستطاعت أقل نسمة هواء إنها تطير الإنسان من مكانه. لو هذا القصور أقل مما هو عليه الآن مش هنعرف نشتغل، الدنيا كلها يعني يحصل تصادمات في كل حاجة. ولو القصور الذاتي أعلى مما هو عليه الآن مش هقدر أرفع إيدي، مش هعرف أتحرك أصلا. فهذه نعمة مدهشة، نعمة كثير منا لا يستوعبها. العلماء بحثوا إيه اللي بيخلي القصور الذاتي بهذا الضبط، بهذا الإتقان، بحيث تستقر الدنيا شغالة. فاكتشفوا أن الذي يضبط القصور الذاتي هو الكتلة، مش كتلة الإنسان ولا كتلة هذا المبنى ولا كتلة حتى الأرض بأكملها، وإنما الذي يضبط القصور الذاتي هو كتلة الكون. الكون كله كتلته بتضبط هذا القصور الذاتي. المجرة اللي احنا فيها ضرب التبانة تضبط القصور الذاتي ب1/10 في المليون، نسبة لا تذكر. فحتى ينضبط القصور الذاتي بالصورة التي نستقر بها على الأرض نحن نحتاج إلى كتلة ككتلة الكون ككل. بعض الناس كان زمان بيتساءل يقول لك إيه لازمة النجوم البعيدة و مع الوقت ومع توسع العلوم نكتشف دقيق الخلق الإلهي وحكمة الصنع الإلهي. فالكافر بيزعم طب لماذا خلق هذا الكون بهذا الحجم، وهذا لقصور إدراكه. فنعم كثيرة مع الوقت نكتشفها. فالله عز وجل يخلق بحكمة، قال سبحانه:
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. كل هذا الكون ليس خلقه باطلا. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. الأميبا هي عبارة عن كائن وحيد الخلية، كائن حي كله على بعضه عبارة عن خلية واحدة حجمها أصغر من حبة الرمل، صعب تشوفها. الأميبا لما تحاول تصيد فريسة تستخدم استراتيجيات عجيبة، فلو أن هذه الفريسة ثابتة تقترب منها الأميبا من غير حذر، فريسة ثابتة حبة نشا مثلا، فالأميبا بتقرب منها بدون أي حذر. بينما لو هذه الفريسة متحركة فالأميبا تقترب بحذر حتى تلتف حولها وتلتهمها. كائن وحيد الخلية، لا فيها مخ ولا أعصاب، هي خلية واحدة. فالأميبا سبحان الله لو الواحد نظر إليها ككائن بسيط يكتشف أن تصوره هو البسيط. والله كائن يقوم بعمليات إخراج وهضم وتكاثر وحياة ووعي وإدراك. فالقضية ما هياش مخ ولا تعقيد بنية، القضية هي خلق إلهي فقط. فهذا الكائن كائن حي متكامل يحيا حياة كاملة. لو فكرنا إن إحنا نعمل حاجة زي الأميبا إحنا محتاجين مصانع بحجم مدينة عشان تصنع مكونات الأميبا، وفي الآخر اللي هنطلعه عبارة عن آلات ميكانيكية تحاكي حركة الأميبا، بس مش هنعرف نعمل لا حياة ولا وعي ولا إدراك، كلها مجرد حركات ميكانيكية بتعتمد على مدخلات إحنا اللي بندخلها. الأميبا ظهرت هكذا بهذا التعقيد وهذا الصنع الإلهي، كائن وحيد الخلية يعيش بيننا، يتكاثر ويأكل ويشرب وينام ويهضم ويتنفس ويخرج، كائن متكامل عبارة عن خلية واحدة. فيه برهان آكد على أن من ينكر الخلق الإلهي وينكر الإله أن عنده مشكلة في التصور، عنده مشكلة في عدم إدراك هذا الخلق الإلهي من حوله. فهذا خلق الله عز وجل، هذا إبهار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ في حاجة اسمها الخاصية الإسموزية، ظاهرة فيزيائية اسمها الخاصية الإسموزية. لو عندنا محلول مخفف زي المية ومحلول مركز زي عصير مثلا، ووضعنا بينهما غشاء نافذ للمياه، فالمية هتنتقل من المحلول المخفف للمحلول المركز. العجيب إن الخلية الحية عبارة عن محلول مركز. الخلية الحية مليانة عضيات، مليانة أيونات، مليانة أجهزة. فالمتوقع طبقا للخاصية الإسموزية إن المية هتنتقل من خارج الخلية إلى داخلها على طول باستمرار، هتسحب مية. فالطبيعي إيه اللي هيحصل؟ إن الخلية تنتفخ ثم تنفجر وتموت. من عجيب خلق الله عز وجل ومن عجيب حكمته وصنعه وإتقانه إن الخلية بتمارس استراتيجية مدهشة علشان تقاوم هذه الكارثة، وهي إنها طول الوقت بتعمل حاجة اسمها طرد لأيونات الصوديوم. طول ما هي قاعدة بتطلع أيونات صوديوم لبره علشان تخلي المكان المحيط بالخلية تركيزه عالي، فالمية ما تجيش عند المكان ده أصلا. الموضوع ده مش سهل، ده موضوع خطير. الخلية بتستهلك تلت الطاقة بتاعتها في الجزئية دي، تلت الطاقة اللي داخلة للكائن الحي بتستهلك في هذه الخاصية حتى تقاوم هذه الكارثة، كارثة الخاصية الإسموزية اللي هتخلي المية هسحبها كلها على الجسم ثم ينفجر. فحتى تحصل مقاومة لهذه الكارثة الخلية طول ما هي قاعدة بتطلع أيونات صوديوم،
فبتستهلك ثلث طاقتها في هذا المشروع الجبار. لو الخاصية الإسموزية أقوى مما هي عليه الآن، لو هي بمقدار أعلى مما هي عليه الآن، لاستهلكت كل طاقة الخلية في هذا الموضوع، وبالتالي أنهكت وهلكت. فالخاصية الإسموزية موجودة بمقدار معين علشان تحصل حياة ويحصل انتقال للماء، لكن بمقدار بحيث يحيا الإنسان ولا يواجه مشكلة مع هذا الأمر. فالخلية شيء غير واعي أصلا، حاجة كائن أحادي واحد بس، يعني كل الإنسان فيه مليارات الخلايا، فكل خلية عبارة عن بنية مستقلة، ومع ذلك كل خلية بتكون في الأخير هذا الإنسان بوعيه وإدراكه. الخلية بتمارس هذه الاستراتيجية مستقلة، كل خلية بتمارس هذا الموضوع مستقلة. فالذي وضع هذا الإتقان في الخلية والذي جعلها تمارس هذه الاستراتيجية بهذا الإتقان، هذا خلق إلهي، هذا إتقان وإبهار. وربك يخلق ما يشاء ويختار سبحانه. الخلية العضلية، العضلات بتاعتنا عبارة عن كولاجين. الكولاجين ده علشان يتشكل اختار أصغر حمض أميني. طبعا البروتين عبارة عن أحماض أمينية جنب بعضها، أي بروتين عبارة عن أحماض أمينية. فالكولاجين اللي بيكون العضلات اختار حمض أميني واحد اسمه الجلايسين. الحمض الأميني ده هو أقصر حمض أميني، أصغر حمض أميني هو الجلايسين. لماذا الكولاجين اختار هذا الحمض الأميني بالتحديد؟ علشان العضلة أنا بحركها في كل الاتجاهات، عاوز انثنائية عجيبة طول الوقت، فعاوز حمض أمين قصير علشان يتعامل مع طبيعة حركة العضلة. فعندما اختار الكولاجين هذا الحمض الأميني الأقصر على الإطلاق، لم يكن اختيارا عشوائيا، وإنما كان اختيارا مثاليا، لأنه خلق إلهي وليس صدفة وليس خبط عشواء، وإنما هو خلق إلهي يختار الكولاجين أقصر حمض أميني. في عنصر نادر، يعني معدن ربما أغلبنا أول مرة يسمع عنه، اسمه معدن الموليبدينم. معدن نادر شحيح على الأرض. الخلية البشرية بتختار هذا المعدن الشحيح النادر علشان يحول النيتروجين إلى نشادر. هذا المعدن بيحول لي النيتروجين إلى نشادر. طبعا لازم هذه العملية تتم، تحول النيتروجين إلى نشادر، لأن هذه النشادر هي اللي بتكون بعد كده الشفرة الوراثية داخل نواة الخلية. فاحنا محتاجين نشادر جوه الخلية بكمية كبيرة. فاللي بيحول النيتروجين إلى نشادر كذا معادن كتير بتقوم بهذه العملية، لكن أكفأ عنصر على الإطلاق لإتمام هذه العملية بكفاءة هو عنصر الموليبدينم. فهذا العنصر الشحيح النادر اختارته الخلية ليقوم بهذه المهمة. فهذه ليست اختيارية عشوائية أو صدفوية، وإنما هو خلق وصنع ومثالية في التصميم. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه. لو حبيت دلوقتي إن أنا أرفع إيدي لفوق، تنتقل إشارة كهربية من مخي إلى هذه العضلات، فبرفع إيدي لفوق. في كهرباء فعلية مشت من مخي إلى هذه العضلات. الكهرباء دي ماشية عبر حاجة اسمها أيونات الكالسيوم، أيونات معدن اسمه الكالسيوم. فالأيونات دي ماشية على مدار العصب لغاية ما توصل للعضلة اللي هتتحرك.
السؤال هنا اللي بيفرض نفسه على أي إنسان ينظر في خلق الله عز وجل وينظر في إبهار الخلق الإلهي: لماذا اختارت الخلية العصبية هذا المعدن؟ يعني اشمعنى الكالسيوم بالذات؟ لماذا مثلا لم تختر المغنيسيوم؟ المغنيسيوم ده عبارة عن التوأم بتاع الكالسيوم، هما الاثنين اخوات في نفس المكان تقريبا في الجدول الدوري. فلماذا الخلية العصبية اختارت هذا المعدن تحديدا؟ كيف عرفت أن الكالسيوم أسرع ألف مرة من المغنيسيوم؟ يعني سرعة نقل الإشارة الكهربية من المخ إلى العضلة عبر الكالسيوم أسرع ب1000 مرة لو كان الناقل مغنيسيوم. تخيل لو أن الخلية اختارت المغنيسيوم وقدامك لا قدر الله نار أو أي شيء كارثي أو محتاج تدخل أو حتى الحركة نفسها العادية، على بال ما تحرك كل شيء انتهى، على بال ما ياخد قرار قضي الأمر. فهذه الاختيارية المدهشة أن تختار أكفأ عنصر في نقل الشحنة الكهربية والله ليس اختيارا عشوائيا ولا صدفويا، وما هي أصلا حتى تختار. هذا خلق وصنع إلهي وإتقان إلهي. فالإنسان ينظر في هذه الآيات ويتعجب. الأعجب من كده في الناحية التانية بقى، النبات عمل العكس. النبات عمل العكس. عندما أراد النبات أن يمتص الضوء من الشمس اختار عنصر المغنيسيوم وليس الكالسيوم، لأن المغنيسيوم في هذا الموضوع في قضية التمثيل الضوئي أكفأ من أي معدن آخر ب1000 مرة. المغنيسيوم أكفأ في التمثيل الضوئي في أن يمتص الضوء أكفأ من غيره ب1000 مرة. فكيف اختار هذا النبات هذا المعدن دون غيره؟ هذا خلق إلهي. الله عز وجل يقدر بحكمته ما هو خير، ما هو أصلح، وإن خفي علينا شيء من حكمته. ففي الأخير نقول سبحان الله العظيم وبحمده. بصمة الأصابع حاجة مميزة جدا. مفيش إنسان على وجه الأرض يطابق إنسان آخر في البصمة. كل إنسان على وجه الأرض بيختلف عن الآخر في شكل هذه الخريطة المدهشة. العجيب إن هذه الخريطة ما بيحصل لهاش أي تغير مع كبر السن، مع أي مشكلة تحصل في الأصابع، بل لو لا قدر الله حصل حرق لهذا المكان فإنه يتجدد بنفس شكل الخريطة، هي نفس خريطة بصمة الأصابع. اكتشفنا هذا الأمر المدهش من عقود قليلة، بصمة الأصابع المدهشة. الله عز وجل يقول في كتابه العزيز: بلى قادرين على أن نسوي بنانه. الله عز وجل قادر يوم القيامة أن يعيدك ليس فقط بهيئتك وإنما أيضا ببنانك بنفس تسويته، بنفس هذه التسوية، بنفس هذه الخريطة. فهذه علامة على أن الإنسان خلق مميزا. الإنسان خلق مميزا. لو انتقلنا إلى آية أخرى من آيات الخلق الإلهي وهي آية العين، العين البشرية. ألم نجعل له عينين؟ العين البشرية النقاوة بتاعتها 576 ميجا بكسل. العدسة بتاع العين أنقى عدسة في العالم. مفيش كاميرا في الدنيا تقدر تقترب من نقاوة وكفاءة هذه العدسة، عدسة العين البشرية. المستقبل الضوئي اللي بيستقبل كل العالم من خارجنا في العين مساحته حوالي ربع مليمتر. ربع ملي. هذا المستقبل الضوئي بهذا الحجم يميز بين 10 ملايين درجة لونية. متخيل؟ 10 مليون درجة لونية مختلفة يميز بينها هذا المستقبل الضوئي اللي حجمه ربع مليمتر. الأعجب بقى من اللي فات إن أنت موجود على الأرض.
يصلك من الشمس نفس المقدار من الضوء اللي انت محتاجه علشان تشوف بأريحية، لا هو وهج رهيب ولا خفوت تام، وإنما نفس الدرجة بتاع الإضاءة اللي أنا محتاجها متاحة على الأرض. الشمس ملايين الدرجات المئوية، لكن يصلنا بالضبط أيضا ما نحتاج إليه من حرارة. صنع الله الذي أتقن كل شيء سبحانه. عندما أفتح عيني أجد أمامي ضوء يسقط على عيني، بشوف ما حولي. مجرد ما بيسقط هذا الضوء على عيني بتحصل عمليات كيميائية معقدة، دي محتاجة كتب. هذه العمليات الكيميائية المعقدة تنتهي في الأخير إلى تيار كهربي بيمشي من داخل الشبكية بتاع العين إلى العصب البصري ويدخل على المخ. فالمخ يفسر هذا التيار الكهربي على أنه رؤية لما أمامي. النقطة دي مدهشة، النقطة دي لو الإنسان تفكر فيها هيتعجب. المخ عبارة عن عضو بشري داخل صندوق مقفول، الجمجمة. المخ داخل الجمجمة وهي صندوق عظمي مغلق. المخ مش شايف اللي قدامه، ده هو عبارة عن عضو مغلق داخل صندوق مغلق لا يصل إليه إلا تيار كهربي. فكيف فسر هذا التيار الكهربي على أنه رؤية؟ كل ما يصل للمخ هو عبارة عن تيار كهربي، فكيف يحول هذا التيار الكهربي إلى رؤية بأبعادها المختلفة، بأشكالها المختلفة، بالدرجات المختلفة، درجة مختلفة عن درجة؟ فكيف فسر المخ كل هذا على أنه رؤية؟ المخ لا يصل إليه إلا كهرباء فقط، كهرباء ماشية من الشبكية رايحة للمخ. نفس القصة بالنسبة للسمع. السمع، الأذن تصل إليها موجات صوتية. الموجات دي بتوصل لغاية الطبلة، لغاية طبلة الأذن، فهذه الطبلة تهتز، بتحول أو بتمتص هذه الموجات وتنقلها لما خلفها. في خلفها 3 عظمات صغيرات، عظام صغيرة جدا، بتحول هذه الموجات إلى حركة ميكانيكية. الحركة الميكانيكية دي تنتقل بعد كده للأذن الداخلية اللي بتحول هذه الحركة الميكانيكية إلى تيار كهربي بيروح بسرعة على المخ علشان المخ يفسر لي ما أسمع. أنا سمعت الآن صوت، سمعت طرق، سمعت خبطة، سمعت حروف، سمعت كلمات. هذا هو الإنسان. كيف للمخ الذي يقبع داخل صندوق مظلم ما فيهوش أي مصدر لا للرؤية لما أمامه ولا للسمع أن يفسر كل التيارات الكهربية بالضبط بحسب ما أرى وبحسب ما أسمع؟ المدهش إن كل العمليات دي بتتم بمجرد ما الصوت يطلع بسمع، مجرد ما فتح عيني بشوف. عمليات معقدة وتيارات كهربية ثم وعي وإدراك. هذا خلق إلهي، هذا لا يكون إلا بخلق إلهي مدهش، خلق إلهي معجز. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. الله عز وجل جعل لنا السمع والبصر والفؤاد، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. نعم لا تحصى. لو أردت أن أرفع يدي هكذا بينتقل تيار كهربي من المخ إلى العضلة التي أريد أن أحركها. التيار ده ماشي في مشوار طويل، على طول محور العصب التيار بيمشي على شكل كهرباء، لكن العصب قصير جدا، فهي أعصاب جنب بعضها، آلاف من الأعصاب.
فعلى طول المحور العصبي بيمشي على شكل كهرباء، لكن علشان ينتقل من عصب إلى عصب آخر حتى يصل إلى العضلة التي يريد الجسم أن يحركها، فعلشان ينتقل من عصب لآخر بينتقل على شكل نواقل كيميائية. نواقل كيميائية. فطول ما انت ماشي على محور العصب انت ماشي على شكل تيار كهربائي، وطول ما انت بتنتقل من عصب إلى آخر انت بتتحول من تيار كهربائي إلى نواقل كيميائية. تخيل الآن المخ طلع قرار إن أحرك إيدي كده، تيار كهربي مشي، هذا التيار الكهربي انتقل من كهرباء لكيمياء، من كيمياء لكهرباء، من كهرباء لكيمياء، طول ما هو ماشي عمليات كيميائية معقدة وتبادل أيونات مدهش على طول المسار حتى نصل للمكان اللي احنا عاوزين نحركه. هذا التصميم بهذا الإتقان بهذا الضبط حتى تخرج الحركة التي أنا أريدها بالضبط، هذا خلق إلهي، هذا تصميم، هذا صنع إلهي. لو نظرت إلى الهرمونات، الهرمون والجسم فيه هرمونات كتير، الهرمون بيطلع بنفس المقدار اللي أنا محتاجه. هرمون الإنسولين بيطلع بنفس كمية السكر اللي أنا أكلتها. هرمونات الهضم بتطلع بنفس كمية الأكل اللي أنا أكلته. كل حاجة بتطلع بمقدار. فالله سبحانه وتعالى يقدر بحكمته وخلقه وصنعه ما يحتاج الإنسان. فهذا التصميم وهذا الصنع المبهر يجعلك تعلم أنك أمام خلق إلهي. لما تشوف المفاصل دي، هذه المفاصل ملساء علشان أتحرك من غير ما أسمع تزييق ولا خربشة ولا حاجة من ده كله. المفاصل دي فيها حاجة زي الشحم علشان لما أحركها مفيش أي مشكلة تحصل، مفصل أملس. فكل شيء في جسم الإنسان فيه تصميم، فيه خلق، فيه إتقان. فسبحان العلي القدير. العلم التجريبي زي الفيزياء، الكيمياء، الأحياء، هذه العلوم نشأت نتيجة لإيمان الإنسان بالله عز وجل، نتيجة لإيمان الإنسان بأن هذا العالم مخلوق. فالإنسان حين نظر إلى هذا العالم بنظرة إيمانية علم أن هذا الكون مرتب لأن الله خلقه، علم أن هذا الكون فيه إتقان، فيه صنع، فيه إبهار، يسير بقوانين وليس هبط عشواء. فعلى هذا الأساس بدأ الإنسان يبحث في الكون عبر الفيزياء، يبحث في عالم الكائنات الحية الأحياء، في عالم الكيمياء. فكل هذه العلوم التجريبية المعاصرة نشأت نتيجة للنظرة الإيمانية بالله. في الناحية الأخرى من ينكر الخالق سبحانه فإنه ينظر لهذا العالم على أنه عالم صدفوي عشوائي عبثي خبط عشواء، فبالتالي ليس فيه قوانين ولا ضبط ولا صنع، وإنما القضية كلها خبط عشواء. لو سرنا بهذه النظرة العشوائية الصدفوية لما بحثنا في الكون ولما نظرنا، لأن كل ما سنرصده ربما يكون صدفة عشوائية ليس لها قيمة. لكن النظرة الإيمانية هي التي أسست لهذا العلم، وهي التي وضعت قواعد هذا العلم، وهي التي جعلت الإنسان يثق في هذا العلم ويستغل القوانين التي في هذا العالم، لأنه يعلم أنها قوانين محترمة، قوانين موجودة، قوانين ثابتة. فاستغل القوانين وظهرت المخترعات وظهر العلم التجريبي المعاصر الذي نحياه. الآن السؤال الذي أطرحه، إحنا عندنا دلوقتي نظرتين: نظرة إيمانية أن هذا الكون لابد أن يكون مرتبا متقنا فيه قوانين يمكن الانتفاع بهذه القوانين لأنها ثابتة نتاج خلق إلهي، وفي نظرة تانية عشوائية صدفوية عبثية ليس لها معنى.
فإلى أي النتيجتين وصل البحث العلمي؟ هل اكتشفنا أن هذا الكون عشوائية وعبثية، أم تبين لنا يقينا أن هناك قوانين، هناك قوانين في هذا العالم، هناك حدود حرجة في ثوابت في هذا العالم، أشياء بمنتهى الضبط والإتقان في الفيزياء، وإلا لما استقر الكون، في الكيمياء، في الأحياء، فكل شيء يسير بقوانين. فالعلم انحاز انحيازا تاما إلى النظرة الإيمانية لهذا العالم، إلى النظرة الإيمانية للوجود. فالعلم نشأ بنظرة إيمانية وما زال يعمل بهذه النظرة الإيمانية، ولو سار العلم بالنظرة الأخرى لما بدأ ولما استمر ولما أصلا وصلنا إلى ما وصلنا إليه. العلم التجريبي المعاصر مدهش، صنع العربية والطيارة والكاميرا اللي بتصورني والمايك، صنع أشياء ممتعة، أشياء نافعة، صنع أشياء بالفعل نحتاج إليها. لكن السؤال الوجودي، السؤال البشري، السؤال الإنساني، هل العلم التجريبي كاف؟ هل يكفي وحده؟ العلم التجريبي هو جواب لسؤال كيف. كيف آكل؟ كيف أشرب؟ كيف أسافر؟ كيف أتواصل مع غيري وهو بعيد عني؟ بالتليفون، بالسيارة، بطيارة، كيف أتحرك؟ كيف أتداوى؟ فالعلم التجريبي هو جواب لسؤال كيف. لكن أهم ما يشغل الإنسان ليس كيف. كيف دي تنفع الإنسان نعم، لكن تنفعه نفعا دنيويا، تنفعه نفعا ماديا. لكن أهم ما يشغل الإنسان هو لماذا؟ لماذا نحن هنا في هذا العالم؟ لماذا نحن على هذه الأرض؟ ماذا بعد الموت؟ ما هي الغاية؟ ما هو المعنى؟ هذه الأسئلة الوجودية العميقة التي هي أهم من كل علوم الدنيا، بل هي أهم من كل الدنيا. لو أنا وإنت طلعنا النهاردة على أحد الكواكب فجأة، مش هنسأل عاوزين نروح مكان تاني، لا، إحنا ليه هنا؟ اللي جابنا هنا؟ فهذا أهم ما يشغل الإنسان، من أين أتى؟ إلى أين هو ذاهب؟ ولماذا هو هنا؟ هذا يسمى السؤال الوجودي الأهم على الإطلاق. العلم التجريبي على الرغم من أن الناس انبهروا به ولهم الحق، يتمنوه ولهم الحق، نفسهم يصلوا إلى كل منتج مادي ولهم الحق، لكن يبقى الإشكال الأكبر: هل هذا العلم كاف؟ إطلاقا لا يكفي إطلاقا. العلم التجريبي فقط لإجابة حيز ضيق من الحاجة الإنسانية، لكن أهم ما يشغل هذا الإنسان الذي هو روح وجسد هو جواب السؤال الوجودي. يقبع جواب هذه التساؤلات مكان إجابة هذه التساؤلات: لماذا نحن هنا؟ ماذا بعد الموت؟ ما هي الغاية؟ ما هي المهمة التي أفعلها في هذا العالم؟ يقبع جواب هذه التساؤلات مكان إجابة هذه التساؤلات فقط داخل ميدان الإيمان، داخل الدين فقط. تعرف لماذا أنت هنا، داخل الإيمان بالله سبحانه والتسليم لله عز وجل والاعتقاد بالوحي الإلهي، تعرف جواب كل هذه الأسئلة. تعرف لماذا أنت هنا، إلى أين أنت ذاهب، من أين أتيت، ما هي مهمتك الأساسية في هذا العالم. مهمتك ليست تحصيل منتج مادي فحسب، بل هذا شيء بالنسبة لما يحتاج إليه الإنسان تافه بلا قيمة. أهم شيء أن أحقق العبودية الكاملة لله عز وجل، فهذا أهم وأولى ما يشغل الإنسان في هذا العالم. جواب السؤال الوجودي فقط يقبع داخل ميدان الإيمان. ولذلك عندما سئل أحد رؤوس الملاحدة في الغرب مارتن هايدجر، حين سئل عن ما هو المخرج من عدم معرفة
جواب هذه الأسئلة، مش عارفين نجاوب احنا ليه هنا وإلى أين نحن ذاهبون، فإيه هو المخرج؟ فقال هذا الملحد: الله فقط يمكن أن ينقذنا. Only God can save us. ما معنى الإنسان؟ ما هو الإنسان؟ الإنسان هو كائن أتى إلى هذه الأرض ليحقق العبودية لله عز وجل. هذا هو الإنسان. قال الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما خلق الله عز وجل الإنس والجن إلا لتحقيق كمال العبودية لله سبحانه. فهذه مهمة الإنسان الأساسية في هذا العالم، مهمته أنه يحقق العبودية، أن يكون عبدا لله عز وجل في كل صغيرة وكبيرة في حياته. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لو الإنسان في الناحية الأخرى أراد أن يعيش في هذا العالم هملا عبثا وأن ينكر هذه العبودية، فإنه في هذه اللحظة يفقد معنى الإنسان، يفقد معنى الإنسان. فكلمة إنسان ليست كلمة من هذا العالم. الإنسان على المستوى المادي لا فرق بينه وبين أي كائن حي، بيتكون من نفس العناصر اللي في الأرض، من نفس تراب الأرض، مجرد تراب أرضي. لكن الذي يميز هذا الإنسان والذي يجعله يستشعر بأنه إنسان فقط بالعبودية لله. أما إذا ابتعد عن هذه العبودية فإنه يتحول إلى شيء مادي بلا قيمة ولا معنى ولا وزن بقدر ابتعاده عن الله عز وجل. فالإنسان بدون الإيمان يتحول إلى شيء مادي ثلاثي الأبعاد ليست له غاية ولا هدف. وعند هذه اللحظة يصاب الإنسان بالعدمية، يشعر أنه كائن عدمي عبثي بلا معنى. ولذلك يكثر الانتحار بين الملاحدة جدا. لماذا؟ لأن عنده شعور داخلي بأن لوجوده هدف، هو هنا في هذا العالم لهدف أسمى من وجوده المادي، لقيمة أعلى من هذا الوجود المادي. لكن الإلحاد يملي عليه أنه كائن عبثي بلا معنى، فيحصل هذا الصراع النفسي والذي يحاول أن يستريح منه بالإلحاد. فالإنسان لا يعرف معناه ولا يعرف غاية وجوده ولا يتواءم مع روحه ونفسه وذاته إلا بالإيمان بالله وإلا بالإقرار بالعبودية لله عز وجل، حتى ولو قصر، حتى ولو أذنب، لكن طالما سلم بأنه عبد لله عز وجل فهو مطمئن لأنه توائم وتوافق مع طبيعته، مع خلقته التي خلق عليها، مع فطرته التي فطر عليها. في حاجة اسمها الأخلاق: صدق، كذب، أمانة، خيانة، فعل خير، فعل شر. دي اسمها منظومة الأخلاق، منظومة الأخلاق. هذا المكان الذي خلفي ليس بخير ولا شرير. هذا الثوب الذي أرتديه ليس بصادق ولا بكاذب. كل العالم من حولك بريء أخلاقيا، العالم كله. مفيش حيوان عنده قيم أخلاقية ذاتية مستقلة. كل عالم الحيوان بيدور في إطار المصلحة والغريزة. الأم تحنو على ابنها حتى يكبر، فإذا كبر تركته. عالم يدور في إطار مصلحة وغريزة، وعالم بريء أخلاقيا. لا نستطيع أن نحاكم حيوان لعمل خير أو عمل شر، لأن كل هذه الكائنات تدور في إطار الغريزة، تحكمها أفعال غريزية. وكذلك العالم المادي تحكمه قوانين فيزيائية غريزية حتمية، قوانين ثابتة. الإنسان ليس هكذا. الإنسان يقدر يعمل الخير ويقدر يعمل الشر. الإنسان عنده اختيارية.
الإنسان حر لأنه مكلف، يقدر يبقى صادق، يقدر يبقى كاذب. في كل خطوة في حياتك أنت عندك اختيارية أخلاقية لا نهائية، في كل خطوة تقدر تعمل أي حاجة. لماذا؟ لأنك مكلف، لأنك لست مادة، ما انتش زي هذا الحائط ولا زي هذا الثوب ولا كالحيوان، وإنما أنت إنسان خلقت مكلفا لتحاسب. في جماعة في الغرب طلعوا اسمهم الملاحدة، قال لك لا خالق ولا بعث ولا أنبياء. طيب هيا نبدأ نكون مجتمع. اكتشفوا أن منظومة الأخلاق هذه ليست منتجا ماديا، مفيش منتج مادي طلع لي أخلاق، مفيش تفاعل كيميائي بيطلع أخلاق، مفيش فيزياء بتعمل أخلاق. داخل أعماق الذرة كل شيء محايد، في الخلية كل شيء محايد، الكائن عبارة عن ذرات تتلاطم. طيب إيه مصدر هذه الأخلاق؟ ما مصدر هذا المعنى؟ فبدأ الإنسان يستشعر بأن هذه الأخلاق بلا معنى في ذاتها، دي حاجة كده ملهاش معنى. فبدأ يحصل صراع نفسي رهيب، ده حتى أشد الناس كفرا بالله عز وجل يؤمن بأنه يجب أن يكون على أخلاق. طيب ما هذا الشعور الذاتي النفسي المدهش؟ هذا الشعور المدهش لو أتينا بطفل رضيع عمره يوم وضعناه في إحدى الغابات مع الحيوانات وأتينا به بعد سنوات، هنلاقي عنده المنظومة الأخلاقية مكتملة. طيب من أين له بهذا؟ فأصبحت حيرة مدهشة في قضية الأخلاق، لا يستطيع الإلحاد أن يفسرها. فظهرت إشكالات داخل المبنى الإلحادي تنبئ بأن الإلحاد لا يستطيع أن يفسر هذه الظاهرة الإنسانية. الإلحاد ما يعرفش يحلل الإنسان، لأن الإنسان خلق مكلفا، خلق بداخله تكليف إلهي في كل لحظة. فالإنسان لم يخلق كمادة ولم يخلق عبثا، وإنما خلق مكلفا. أول ما الملاحدة ابتعدوا عن مفهوم الإيمان بالله، ابتعدوا عن معنى الإنسان، وبدأت تظهر عندهم مصطلحات ما سمع بها البشر من قبل. حدائق حيوان البشر، أدخلوا بشر حرفيا قبل سنوات داخل أقفاص حيوانات باعتبارهم ليسوا بشرا. كل هذا الفساد لأنهم في لحظة ما ابتعدوا عن الإيمان بالله عز وجل، نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ما أن ينسى الإنسان الله، فإنه في هذه اللحظة ينسى نفسه. إذا نظرت في سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ووجدته صادقا، لم يثبت الكفار عليه كذب واحدة على تعدد مواقفه، ووجدت أن هذا النبي صلى الله عليه وسلم مؤيد من عند الله عز وجل، لم يمت حتى تمت الشريعة، لم يمت حتى نزل قول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. لم يمت حتى تم الدين وحتى كمل. ثم إن هذا النبي أيد بالمعجزات، معجزات النبي صلى الله عليه وسلم تزيد على 1000 والعهد بها قريب. والذين قاموا بنقل هذه المعجزات هم أصدق الناس، الصحابة. كانوا لا يقبلون الكذب فيما دق، لأنهم يعلمون أن كذبا على النبي صلى الله عليه وسلم ليس ككذب على أحد. وقد قال لهم: ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. فهم يعلمون أن كذبا عليه ليس ككذب على أحد. فالمعجزات أكثر من 1000، والثبات على الصدق وكمال الشريعة وتوافق العقيدة التي أتى بها مع عقيدة الأنبياء السابقين، والبشارات بقدومه
قبل أن يأتي صلى الله عليه وسلم، وفطرة الحاجة لهذه النبوة. الإنسان عنده فطرة الحاجة لهذه النبوة. الإنسان يحتاج أن يعرف لماذا هو هنا في هذا العالم. الإنسان يحتاج أن يستشعر الافتقار لخالقه والاستسلام لربه، والافتقار الكامل والاستسلام الكامل والعبودية لله عز وجل. لا توجد في دين بهذا الكمال سوى الإسلام. فالثبات على الصدق والإخبار بالمغيبات والحاجة لنبوته. ثم يأتي هذا النبي صلى الله عليه وسلم بكتاب يتحدى به أهل الأرض، فلا يجد الكفار إلا السيف حتى يسكتوه به. ثم انتصار نبوته وتأييد الله له، وما مات إلا وقد كمل هذا الدين وتم. كل هذا برهان آكد على أنه نبي وعلى صدق ما أتى به. فالنظر في سيرته صلى الله عليه وسلم هو برهان من براهين نبوته. كبار الصحابة أسلموا قبل أن يروا المعجزات. كبار صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أسلموا ونشروا هذا الدين وتحملوا الصعاب، بل وتحملوا الأذى الشديد من كفار مكة، ولم يروا المعجزات التي جرت على يد النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا موقف عقلي حكيم من الصحابة. لماذا؟ لأن الشخص الذي يزعم أنه نبي، شخص ادعى أنه نبي، هذا الشخص إما أنه أصدق إنسان على وجه الأرض، أكتر واحد صادق، ده نبي، هذا نبي، فهو يمثل صورة من صور الكمال البشري، شخص كامل ما ينفعش يكذب. وإما أنه في الناحية الثانية أكذب إنسان على وجه الأرض، أكذب الناس، لأنه يفتري كذبا في أعظم القضايا، وطول ما هو قاعد بيكذب، أوحي إلي أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء. فإذا الشخص الذي يدعي أنه نبي إما أنه أصدق الناس، وإما أن يكون أكذب الناس، ولا يلتبس أصدق الناس بأكذب الناس إلا على أجهل الناس. الجاهل بس هو اللي مش هيعرف يفرق بين أكثر الناس صدقا وأكثر الناس كذبا. فصدق النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان برهانا كافيا للصحابة على أنه نبي. وكفار مكة في أول يوم من بعثته صلى الله عليه وسلم قالوا معترفين، قالوا ما جربنا عليك كذبا، ما عهدنا عليك إلا صدقا، بصراحة ما شفناش منك ولا مرة إنك كذبت، رجل أمين، رجل صادق. والقرآن الكريم لأجل هذا يقول لكفار مكة: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. تعرفون هذا النبي، تعرفون سيرته، تعرفون أنه صادق وأنه أمين، تعرفون من سيرته صلى الله عليه وسلم أنه لم يثبت أنه كذب ولو لمرة واحدة. فهذا برهان مستقل على أنه نبي. الإنسان بفطرته يعلم أنه مخلوق لله. الإنسان بالفطرة المجردة يستشعر الافتقار لخالقه، مفتقر لله عز وجل، يستشعر بالعبودية لله، يستشعر أنه عبد لله. ده شعور فطري، شعور فطري في كل إنسان. ولذلك الإنسان لا يعرف معناه ولا يشعر بإنسانيته ولا تطمئن نفسه إلا عندما يذوق طعم العبودية لله عز وجل، يشعر أنه عبد لله، بهذا يكون
فإنه يشعر بالاغتراب، يشعر بالاغتراب، يشعر بالعدمية، يشعر بالعبثية. هذه المشاعر والتي هي أكبر مسببات زيارة أطباء النفس في العالم نتيجة للابتعاد عن الله عز وجل وعن العبودية له. فكلما اقترب الإنسان من العبودية لله عز وجل كلما اطمأنت نفسه، كلما هدأ، لأنه هكذا فطر، هكذا خلق، هكذا كون. أيزنهاور، وده كان قائد القوات الأمريكية في الحرب العالمية الثانية، وبعد كده مسك رئيس أمريكا. أيزنهاور أثناء الحرب العالمية الثانية كان ملاحظ حاجة غريبة، وهي إن دول المحور اللي هي ألمانيا، إيطاليا، اليابان، دول المحور دي وكانت أغلبها ملاحدة. عارفين طبعا إن الفكر النازي فكر إلحادي يقوم على النقاء العرقي، وإن في عرق أرقى وعرق أدنى والكلام النازي المعروف. فأيزنهاور اكتشف في الحرب العالمية الثانية إن أي حد بينزل أرض المعركة بيرجع لله عز وجل، سواء كان من المحور أو الحلفاء، الكل يعود لله داخل الخنادق. فقال قولته الشهيرة: لا يوجد ملاحدة في الخنادق، في الخندق وقت الحرب الكل يعود لله عز وجل، لأن هذه طبيعة الفطرة الإنسانية. إذا ابتعد الإنسان عن المغريات وعن الملهيات وعن الهوى وعن العبث وبدأ يرجع لنفسه وعاش وحيدا في هذا الكون كلحظة الحرب ولحظة ما قبل الموت، ففي هذه اللحظة يعود لفطرته، يعود لنداء الحق بداخله. لذلك قال الله عز وجل: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. الناس كلهم مفطورون على ذلك، فطروا على العبودية لله وعلى الافتقار لله. ولذلك قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فكلنا فطرنا على ذلك، وهذا فيه كمال العبودية لله، أن تعود لفطرتك. نحن عرفنا الله عز وجل بالعقل. قال الله عز وجل: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. هذه الآية الكريمة تقدم ثلاثة احتمالات ليس لها رابع، تقدم ثلاثة بدائل ليس لها رابع. إما أننا خلقنا من غير شيء، وده مستحيل، كيف أخلق من غير شيء؟ هذا محال. الاحتمال الثاني: أم هم الخالقون، خلقوا أنفسهم، وهذا أيضا محال، كيف أخلق نفسي قبل أن أوجد؟ أم هم الخالقون، أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. ويبقى الاحتمال الثالث، وهو الذي سكتت عنه الآية الكريمة لأنه مقتضى البديهة، وهو أن لهم خالقا. فإما أنهم خلقوا من غير شيء وهذا محال، وإما أنهم خلقوا أنفسهم وهذا أيضا محال، وإما أن لهم خالقا. فبالعقل نعرف الله سبحانه. أيضا بالنظر، النظر في العالم من حولنا، في هذا الكون، في هذه الحياة، نعرف الله سبحانه. فهذا العالم فيه إتقان، فيه إبهار، له بداية. هذا العالم له بداية، وهو غير مكتف بذاته، غير مكتفي بذاته. ظهر فجأة بقوانين ونواميس ونظم وحدود حرجة مدهشة، فهو غير مكتفي بذاته. إذن بالنظر في العالم نعرف أيضا الله سبحانه. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض. لكن أعظم الطرق وأهم الطرق وأولى الطرق وأحكم الطرق لمعرفة الله عز وجل هو طريق الأنبياء.
فالأنبياء عرفوني كيف أعبد الله، كيف أنجو يوم الحساب، لماذا أنا هنا، ما هي مهمتي، كيف أمارس العبودية الحق لله عز وجل. فالأنبياء هم الذين عرفونا بالله عز وجل أكمل تعريف وأتم تعريف، رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. فنحن نعرف الله عز وجل بالنظر، نعرفه بالعقل، نعرفه من خلال الأنبياء، فلم يبق للإنسان على الله حجة. الأوثان والطبيعة لا تملك القدرة على الخلق أو الإيجاد أو الإتقان أو الصنع، بل إن الأوثان التي يعبدها الوثني الكافر والطبيعة التي يؤمن بها الملحد الكافر، هذه الأوثان وهذه الطبيعة هي بنفسها مفتقرة، هي بنفسها مفتقرة، تحتاج إلى خالق، تحتاج إلى من يضع فيها هذه القوانين. فالإنسان إذا نظر إلى نفسه وإذا نظر إلى العالم من حوله سوف يسلم بأن هناك إتقان وخلق وصنع، لا علاقة للطبيعة ولا الأوثان بهذه الأمور إطلاقا. فالجنين في بطن أمه لا يحتاج إلى أكسجين الهواء، هو بيوصل له أكسجين من خلال دم الأم، الأكسجين اللي محتاج له بيوصل له عن طريق دم الأم، مش بيتنفس زي ما احنا بنتنفس. لكن الله عز وجل لأنه عليم حكيم خلق له رئتين، خلق الله عز وجل لهذا الجنين رئتين، لأنه إذا نزل من بطن أمه فإنه سيحتاج إلى هاتين الرئتين. فالله عز وجل لطيف لما يشاء، وهو العليم الحكيم، يعلم بحكمته أن هذا الجنين سيحتاج بعد أن يخرج من بطن أمه إلى رئتين. أيضا الجنين في بطن أمه لا يحتاج إلى عينين، مش بيشوف، لكن الله أيضا بحكمته خلق له عينين، فما أن يخرج إلى الحياة حتى يرى. لو نظرت إلى هرمون اسمه هرمون النمو، هرمون النمو، الهرمون ده موجود بتركيز 5 نانوجرام، 5 نانوجرام. الهرمون ده لو زاد بأقل مقدار، لو زاد بأجزاء من 100 من مليون من الجرام، تخيل الجرام نفسه قسمناه ل100 مليون جزء، لو زاد هذا الهرمون بأجزاء من 100 مليون من الجرام هتحصل كارثة في الإنسان، تحصل له أمراض التقزم والعملاقة، يتحول إلى كائن عملاق الحجم لو ازداد هذا الهرمون، ولو قل بيتحول إلى قزم، ده بأجزاء من 100 مليون من الجرام. فهذا خلق إلهي متقن مدهش، صنع إلهي، فما علاقة الأوثان أو الطبيعة بهذا الإتقان؟ هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه سبحانه. خلق الله عز وجل عظام الجمجمة في الجنين غير ملتحمة، ما هياش ملتحمة، وإنما خلقها الله عز وجل بهذه الصورة، مش ملتحمة. الشكل ده بيتيح لها إنها تنزل لحظة الولادة دون مشكلة. لو أن عظام الجمجمة ملتحمة بهذه الصورة لما استطاع الجنين أن ينضغط وينزل من بطن أمه. فمن حكمة الله عز وجل ومن كمال تدبيره وتقديره أن يخلق هذه العظام بهذه الصورة ولا تلتحم إلا بعد زمن. طيب لماذا؟ لأن المخ هيكبر، المخ مع الوقت هيكبر، فمحتاج متسع يتسع من خلاله. فعظام الجمجمة بتنزل بهذه الصورة، تروح منزلقة. لو أنها بهذا الالتحام لما نزلت،
ولو كانت بهذا الالتحام لكانت هناك مشكلة في نمو المخ، فلازم يكون في متسع علشان المخ ينمو. لا تلتحم عظام الجمجمة إلا بعد أن ينمو المخ تماما. خلق إلهي مدهش. لو ست رايحة تولد عند دكتورة وهتولد قيصري، فالدكتورة بتديها حقن كورتيزون، تقول لها لازم أديكي حقنتين دكسة قبل الولادة. ليه يا دكتورة؟ علشان الرئة بتاع الجنين. طيب لو ولادة طبيعية مش محتاجين، لأن الجنين وهو نازل من بطن أمه بيتعرض لضغوط، فبالتالي بيفرز كورتيزون طبيعي بيحصل تمام لنمو الرئة، مش محتاجين لهذا الكورتيزون الخارجي. فحتى الولادة الطبيعية اللي احنا نستشعر ان الجنين فيها بيعاني، هذه المعاناة لحكمة إلهية، هذه المعاناة لحكمة، لخير لهذا الجنين لو كان يعي. فكل شيء خلقه الله بمقدار، إنا كل شيء خلقناه بقدر. العجيب ان الإنسان لما ينظر في هذه الأمور بيستشعر حكمة الله عز وجل، لكن قد تخفى عليه بعض الأمور. فالمسلم يسلم أن كل شيء وإن بدا صعبا أو لا يصل إليه عقله، عليه أن يسلم أن هذا هو كمال الخير. فهذا الجنين الذي يعاني لحظة الولادة هذا هو كمال الخير بالنسبة له. هذا الشكل من العظام التي يحصل لها تداخل لحظة الولادة هذا من كمال الخير له. فالله عز وجل حكيم خبير سبحانه. الجنين الذي ينزل من بطن أمه يرى في انتظاره لبن الأم، يستقبله هذا اللبن الذي خرج للتو ليغذي هذا الكائن الذي لا حول له ولا قوة. هذا اللبن الذي يخرج بتركيزات بحسب عمر الجنين، حسب سنه بينزل تركيز معين من اللبن، الدهون اللي فيه والبروتين اللي فيه بحسب سن الجنين. ما أدرى هذا الجنين بل وما أدرى العلماء بكمية المضادات الحيوية التي تكون في لبن الأم في أول أيام، مضادات حيوية فعلية بتغسل مجاري جسد الجنين. مجرد ما يشرب اللبن في أول أيام هذا اللبن مليء بمضادات حيوية تغسل هذا الجسد من الداخل. ما أدرى الجنين بهذا بل وما أدرانا نحن بهذا الإتقان المبهر. هذا الجنين ينزل من بطن أمه ليرى غريزة وفطرة زرعت في أبويه حتى يحافظوا عليه، حتى يرعوه، حتى يحيطوه بالرعاية والحنان والحب، بل إن حرصهم عليه يزداد على حرصهم على أنفسهم. فهذا الخلق الإلهي المدهش وهذه الرحمة الإلهية وهذا اللطف الإلهي بهذا الكائن الصغير الذي بلا حول ولا قوة ولا أي جاذبية، ما فيهوش أي شيء يجذبك، لكن رحمة وضعها الله عز وجل في قلب أبيه وفي قلب أمه، ووفر له الإمكانات التي بها يصبح بعد ذلك إنسانا كاملا سويا، ليكلف هذا الإنسان ويختبر في هذه الحياة. فهذا خلق إلهي. انظر إلى محاور الأعصاب التي ينزل بها الإنسان من بطن أمه. إحنا علشان نتحرك في أعصاب بتنقل إشارة كهربية من المخ إلى العضلات اللي إحنا عاوزين نحركها. كهرباء ماشية في جسمنا طول الوقت، في كهرباء شغالة في جسمنا، كهرباء فعلية. الكهرباء دي ماشية على محاور أعصاب، ماشية على أعصاب. من لطف الله عز وجل ومن رحمته بعباده أن هذه الأعصاب متغطية بطبقة عازلة، طبقة عازلة حتى لا نتأذى من هذه الكهرباء، عشان مش كل شوية نتلسع من الكهرباء اللي مالية جسمنا من جوه.
رحمة إلهية. صمامات الإخراج، في صمامات للإخراج. على المستوى المادي ما قيمة هذه الصمامات؟ لكن لأنك إنسان محترم، خلقك الله هكذا، لك وجاهة، خلق الله لك هذه الصمامات علشان أعرف أتحكم في البول والبراز. لو هذه الصمامات مش موجودة، تخيل شكل الإنسان، البول يسيل منه طول ما هو ماشي، من رحمة الله عز وجل التي لا ربما ننتبه لها هذه الصمامات. المعدة فيها صمامات لئلا يرجع الطعام إلى أعلى فيؤذيني. هذه الصمامات لو ما كانتش موجودة، مجرد ما ميل الأكل بيرجع لقدام، ينزل في فمي. فرحمات الله عز وجل كثيرة. فالله سبحانه هو اللطيف الخبير سبحانه. لو أن هذه الشمس كانت من الفحم، شمس من الفحم، عارفين هتفضل قد إيه بالظبط؟ 300 سنة ثم تختفي، 300 سنة فقط. لو أن هذا الإنسان بلا عظام، كان هيبقى عبارة عن كومة لحم بلا حركة. تدبر دائما نعم الله عز وجل، تدبر دائما هذه النعم التي لا تحصى. الرئتان فيهم حوالي 300 مليون حويصلة هوائية، 300 مليون كيس بيعملوا تبادل للغازات، ياخدوا من الجو أكسجين ويطلعوا ثاني أكسيد الكربون. 300 مليون حويصلة. لو فرضنا هذه الحويصلات فإنها تتسع لمساحة ملعب كرة، ملعب كامل. العجيب أن ضغط الهواء الذي نعيشه على الأرض هو الضغط المثالي لعملية تبادل الغازات. لو أن هذا الضغط كان أعلى مما هو عليه الآن، لما استطاعت هذه الحويصلات أن تحصل على أكسجين، مش هنعرف نتنفس. كان التنفس هيكون عملية مرهقة جدا، التنفس سيكون عملية مرهقة للغاية ويهلك الكائن الحي. ولو أن هذا الضغط الجوي كان أقل مما هو عليه الآن، لتبخرت سوائل الجسم ولهلك الكائن الحي أيضا. دوما تجد أن هناك حدود حرجة، حدود حرجة تتاح من خلالها الحياة. دايما في مقياس منضبط لكل شيء، هذا المقياس لو اختل بزيادة أو نقصان تفسد الدنيا. خلق الله عز وجل الحياة داخل هذه الحدود الحرجة، داخل هذه الحدود نحيا، نتنفس، نتحرك، الشمس تغذينا. فالله عز وجل هو الخالق المدبر. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، فكل شيء عنده بمقدار سبحانه. لو انت بتاكل منجاية، اكلت المانجا، في وسطها بتلاقي بذرة، بذرة ملهاش طعم وناشفة، ولو دقتها مرة وملهاش ريحة، مفيش أي حاجة تميزها. بعد ما ياكل برميها. أي فاكهة كده في الغالب بيكون في قلبها بذرة بلا طعم أو طعمها مر، ملهاش ريحة، القشرة بتاعتها صلبة. البذرة دي الله عز وجل خلقها بهذه الصورة لأن جواها الشفرة الوراثية بتاع الشجرة نفسها، جواها شفرة تصنيع الشجرة. كلت المانجاية ورميتها، البذرة دي بعد أيام، شهور، سنوات، أول ما تصل لبيئة صالحة للزراعة هتتحول لشجرة، لأن جواها كل مكونات الشجرة. الله عز وجل حشاها بالمعلومات التي إذا فكت هذه المعلومات تحولت لشجرة كاملة بأغصانها وجذورها وثمارها وبذورها. خلق إلهي مدهش. البذرة لو قالت طب أنا إشمعنى يعني ماليش طعم، ليه ما يكونش طعمي زي الثمرة نفسها؟ تخيل أن البذرة بنفس طعم الثمرة،
تنتهي حياة النبات ثم الإنسان، لأن هاكلها وهاكل البذرة، مفيش حاجة هتنبت مكانها. فالبذرة مستسلمة لله عز وجل في تقديره. شوف بذرة ملهاش طعم محشورة جوه ثمرة طعمها حلو، علشان آكل الثمرة الحلوة وألقي البذرة هذه حتى تأتي بشجرة أخرى. خلق إلهي حكيم مدهش. هذه البذرة لو تمردت وقالت أنا عايز أكون زي الثمرة، لأكلنا الثمرة والبذرة واختفى النبات، وبالتبعية سيختفي الإنسان. فكن كالبذرة، استسلم لله عز وجل في حكمه، في قضائه، في أمره، في نهيه. وله أسلم من في السماوات والأرض، كل شيء مسلم لله عز وجل. فكن كهذه الأشياء، لا تكن الكائن الوحيد الجاحد في كون مسلم لله سبحانه. النهاردة الحرارة في مصر حوالي تقريبا 20 درجة، في السعودية حوالي 30، في أستراليا حوالي 40. مجموع الحرارة على بعضها 40 و30 و20، 80 درجة، 90 درجة. 90 درجة، في إنسان يتحمل 90 درجة؟ يهلك. ليه ربنا خلق 90 درجة مئوية؟ أين هذا الإنسان الذي يحتمل هذه الدرجة من الحرارة؟ الكلام اللي أنا قلته ده، دي أكبر إشكالية تؤدي إلى الكفر في أوروبا النهاردة. الكلام اللي أنا قلته ده، ده أكبر مسببات الإلحاد في الغرب. الشخص الغربي بيجمع الشرور في العالم ويقول لك ليه ربنا خلق زلزال هنا ومرض هنا والطفل مش عارف حصل له ايه، وهذا الرجل اللي عنده وحادثة هنا. بيجمع مصائب العالم على رأسه ويقول لك في شر في العالم. دي بنسميها احنا مغالطة درجات الحرارة. يجمع الشرور في العالم في سلة واحدة. الدنيا موزعة، الحرارة موزعة، في مصر بنسبة وهنا نسبة وهنا نسبة. فالشر والبلاء محاطان بنعم لا تحصى. كل إنسان مهما ابتلي يستشعر بنعم الله عز وجل عليه التي لا تحصى. لكن في واحد تاني مستنيك أنت أيها المبتلى، في واحد ينتظرك ببلائك هذا ليقول لنفسه هذا شخص مبتلى وآخر مبتلى، يجمع مجموع البلاءات. الأمر ليس هكذا، فالبلاء موزع. وخلق الله عز وجل هذا البلاء وهذا الشر وهذه المصائب وهذه الزلازل وهذه الفتن لحكم إلهية، لأننا في هذا العالم مكلفون مختبرون. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. فنحن في هذا العالم لنبتلى، من يصبر، من يتمرد، من يعلم أنه هنا مكلف ويعلم من نفسه أنه مكلف ويستشعر بنعم الله عز وجل عليه، يحمد الله ويصبر على البلاء. من أراد أن يتمرد فإنه فقط يركز على البلاء ويتجاهل النعم التي لا تحصى من حوله. فهكذا خلقنا الله سبحانه، منا مؤمن ومنا كافر، منا من ينظر نظرة شمولية صحيحة واعية، ومنا من تكون نظرته قاصرة، نظرة بسيطة غير متدبرة غير واعية، يقنع بها بكفره فيضل بها. فالمسلم يرضى بكل أقدار الله عز وجل، لأن كل أقدار الله لخير ولحكمة. فشرط الإيمان أن تؤمن بالقدر خيره وشره. في الحديث الذي رواه الشيخان البخاري ومسلم، كان في 3 شباب آواهم المبيت إلى غار. 3 شباب ماشيين دخلوا غار يباتوا فيه، فانحدرت صخرة من الجبل وسدت عليهم الغار، بقوا جواه والصخرة براه.
فكل شخص من هؤلاء بدأ يدعو الله عز وجل بشيء من أعظم ما كان يعمل. واحد منهم يعني لجأ إلى الله عز وجل بأنه كان بارا جدا بوالديه، مرة مسك إناء اللبن حتى الصباح علشان يصحوا يلاقوا اللبن قدامهم. والتاني انصرف عن الزنا بعد أن تهيأت له أسبابه. والثالث حفظ أجرة العامل حتى أداها له كما هي. فكل واحد دعا بدعوة أو بعمل عظيم كان يعمله. مع كل دعاء من هؤلاء الثلاثة كانت الصخرة تنزاح شيئا يسيرا. مع كل دعوة الصخرة كانت تتحرك شيئا يسيرا. مع الدعوة الثالثة الصخرة انزاحت وخرجوا يمشون. أحيانا الدعوات العظيمة تحتاج إلى أعمال إيمانية عظيمة، لازم ناخد بالأسباب. الأنبياء دعوا الله عز وجل وهم على ظهور الخيل. نوح عليه السلام دعا الله عز وجل بعد 950 سنة من العمل والدعوة إلى سبيله. فالدعوات العظيمة أحيانا تحتاج إلى أعمال إيمانية عظيمة. قال الله عز وجل: ادعوني أستجب لكم. لكن قال أيضا: وأعدوا. لازم ناخد بالأسباب، لازم يكون في أيضا أخذ بالأسباب. الله عز وجل يجيب دعاء كل أحد إذا أخذ بالأسباب، ويجيب دعاء المضطر بدون أسباب برحمته سبحانه. الله عز وجل يجيب الدعاء بحكمة متى شاء وكيف شاء. موسى وهارون دعوا الله عز وجل على فرعون، قال لهم الله: قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. إجابة هذا الدعاء حصلت بعد زمن، هلاك فرعون حصل بعد زمن من هذا الدعاء. إبراهيم عليه السلام دعا الله أن يبعث في هذه الأمة من يتلو عليها آيات الله، ربنا وابعث فيهم من يتلو عليهم آياتك. بعث النبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد سنوات طويلة من هذا الدعاء. فالله عز وجل يجيب الدعاء بحكمته وعلمه متى شاء كيف شاء. فادعوا الله عز وجل وخذ بالأسباب، واعلم أنك تدعو ربا رحيما كريما ودودا سبحانه. في ناس عندهم شبهات، يقول لك أنا عندي شبهات تعباني، أنا عندي أمور في الدين مش فاهمها. الله سبحانه بحكمته وعلمه شاء أن يكون في الدين الحق بعض المتشابه، بعض الأشياء التي لا يفهمها بعض الناس، حتى يتبع هذه المتشابهات من كان في قلبه زيغ. اللي في قلبه مرض هيتبع هذه المتشابهات. أما المؤمن فعنده أدلة محكمة على صحة الرسالة يقينية، وإذا وجد شيئا لا يفهمه يصبر، يسأل، يبحث حتى يجد جواب كل شبهة. فأهل العلم ما تركوا من شاردة ولا واردة إلا ردوا عليها، لكن هناك مسائل تخفى على كثير من الناس. فالله بحكمته وعلمه شاء أن تكون هذه الدنيا دار اختبار حتى يكون هناك إيمان وكفر، فمنكم كافر ومنكم مؤمن، هيكون في إيمان وكفر. فمقتضى هذا التكليف أن تكون هناك أمور مشتبهة حتى يتبعها من كان في قلبه زيغ. قال الله عز وجل: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. آيات محكمة هن أم الكتاب، أصل الكتاب وأم الكتاب آيات محكمات. محكم أدلة صحة الرسالة، اليقينيات، العبادات كلها، الصلاة، الزكاة، الحج، العمرة، غير ذلك كلها تقوم على أدلة محكمة. وأخر متشابهات، لكن هناك أشياء متشابهة في فروع المسائل. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. عايز يضل، في ناس عاوزة تضل عن دين الله عز وجل،
تتبع هذا المتشابه، لا تبحث، لا تسأل، لا تفكر. فالله عز وجل حكيم خبير، شاء بحكمته أن تكون هناك أمور تخفى، فمن اتبع هذه الأمور التي قد تخفى على بعض الناس وتجاهل المحكمات فإنه يفتن نفسه. وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. اللي في قلبه مرض بيتبع المتشابه حتى يفتن نفسه، أما المؤمن فيتبع المحكم والذي هو أم الكتاب من براهين صدق هذا الدين وبراهين كل المسائل الأحكام الشرعية الكبرى. فالله عز وجل حكيم لطيف ودود خبير سبحانه، فكل شيء لا تفهمه ابحث عنه، كل شيء اعلم أن الله عز وجل شرعه لحكمة. بعض الناس يفتن نفسه خلف متشابه ولما يأته تأويله، بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله، وهذا حال أهل الضلال، أعاذنا الله وإياكم منهم. في بعض شباب صغار وأحيانا كبار، بعض البنات الصغيرات يقول لك أنا عندي أفكار مزعجة عن الله عز وجل، حاجات بتيجي في مخي مش كويسة ما أقدرش أقولها، أفكار تأتي فجأة هكذا في ذهني، تعبان نفسيا. هذا اسمه مرض الوسواس القهري في العقيدة. الوسواس القهري في العقيدة، المرض ده نسبة كتيرة من الناس بتشكو منه وبيختفي ذاتيا لكن مع التجاهل، لأن هذه الأفكار المزعجة مش طالعة منك أنت، دي مشكلة بتحصل فجأة في الذهن لصغر السن، قلة العلم، أفكار مزعجة طبعا لحكمة إلهية تدفعني بعد كده أن أطلب علم شرعي، أن أتحول إلى داعية إلى الله عز وجل، فهي لحكمة إلهية. لكن أول ما تيجي بتخلي الشاب متضايق منها، عاوز يتخلص منها بسرعة، تعبان نفسيا. في ناس أديلها سنوات معاه تخليهم في حالة تعب نفسي شديد، ولا يعلمون أن هذه الأفكار المزعجة هي صريح الإيمان. صريح الإيمان. أتى أناس من الصحابة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا إنا نجد في أنفسنا ما يتعاظم أحدنا أن يتكلم به، حاجات نتكسف نقولها. قال وقد وجدتموه؟ قالوا نعم. قال ذاك صريح الإيمان. هو ده الإيمان، أنت حاجات مضايقاك، هو ده الإيمان. فهذه الوساوس علامة إيمان، علامة قلب غض ينزعج من هذه الوساوس، عاوز يتخلص من هذه الوساوس. فأول حاجة لازم يعرفها اللي عنده الأفكار المش كويسة دي إنه يتجاهلها، وإنه هو على الإيمان. أفكار مش منه أصلا، هذه الأفكار ليست من داخله، وإنما هي أفكار وهمية ليس لها قيمة، لا تؤثر في إيمانه. وعلاجها كما أوصى النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: فليستعذ بالله ولينتهي. أستعيذ بالله وأتجاهل هذه الوساوس، أنتهي عنها، لا أسترسل معها، لأن هذه الوساوس تستمد قوتها من خوفك، من انزعاجك، من توترك. كل ما تخاف منها ترجع لك. أول ما تتجاهل هذه الوساوس سوف تختفي. العجيب بقى في الموضوع أن الطب النفسي الحديث مؤخرا جدا اكتشف إن أفضل علاج للوسواس هو الانتهاء التام عن أي فكرة وسواسية. بيقول لك ثوت ستوب، أوقف الفكرة، تعامل معها كمتنمر. عارف الشخص المتنمر اللي هو بيبدأ يعني يثير الغيظ عند الناس، الشخص ده تجاهله، إذا تجاهلته هيختفي. تجاهل هذا الشخص. أما لو اهتممت به، لو اهتميت به وبدأت تكلمه هيفرح، هيزداد إثارة لك. كذلك الوسواس، تجاهله سيختفي. لكن طبعا التجاهل يحتاج إلى صبر. الصبر يكون بأن الفكرة تدخل من هذه الأذن تخرج من هذه الأذن بلا أي تركيز معها، لأنك على الإيمان، ولأنها ليست من داخلك، ولأنها وهم، فيها أجر من الله عز وجل، فيها رفع درجة. فأبشر يا صاحب الوسواس.